انا لاله قرقاعه، واخا كتعتبروني بحال ليلى ما عندي حتى قيمة، وتابعين غير الشيبس والمقرمشات اللي فيهم غير الهواء والملحه. راني عامرة تبارك الله بالاوميغا 3، كنقوي الذاكره، كنعاون على التركيز وكنحارب التعب. واش لاحظتوا بلي دماغكم كيشبه ليا؟ راه حيت كنعاونكم تفكروا واخا نتوما نسيتوني. ماشي غير الدماغ، راه حتى الزين والشباب عندي دواه. انا اللي كنحارب التجاعيد، كنخلي الوجه منور والشعر قوي ومسبسب. كرش كترتاح معايا حيت انا عامرة الياف، كنهنيكم من النفاخ ومشاكل الهضم، ماشي بحال داك التخربيق اللي كيهلك لكم المصارن. راه حتى في الليل ملي كيطير لكم النعاس، راه انا اللي كنجيب لكم التغميضه ديال الراحة بالميلاتونين اللي فيا. وبالنسبة للرجال بلا ما ندوي بزاف، انا عارفه وانتم عارفين. الا بغيتو ترضى عليكم المدام كولوني بلا تخمام. الا كليتي غير كريكيعه زوينة بحالي في النهار، غتربح عقل نقي ووجه ضاوي ومصارين مرتاحين ونعاس حنينه الزين. اش كتسناو باش ترجعوا ليا الاعتبار؟ حطوني في الفطور، في الشلاضه، ولا غير كولوني بوحدي وردوا عليا الخبار.